حنا راه بغينا الامان وبغينا الامن. راه الا ما كاينش الامان وكاين امن ولو المغرب دار، راه ما كاين حتى شي حاجه. هي كنتمناو الاخوان لا للتخريب، وتكون وقفه، الا غتكون وقفه تكون وقفه سلميه 200% بالمعايير ديالها. البارح بداو الامهات ديال الامن الوطني وبداو ديال القوات المساعدة وبداو الامهات ديالنا ديال الشعب. ايوا شكون اللي ربح شي حاجه؟ شكون اللي ربح الاخوان؟ شكون؟ الامن الوطني كان كاين. ها شوف صديا الوالدات ديال الامهات كانوا البارح ديال الامن الوطني، ديال القوى المساعده، واخا وديال الشعب كيبكيو والعادو كيتفرج فينا. راه ما يتبكاش الاخوان. هي كنتمناو نرجعوا الاوراق ديالنا. الا غتكون سلمية تكون سلمية حضارية وما يكون تخريب لا البوسطات لا ال pharmacies لا الامن الوطني. حرقنا البارح السيارات. لا الاخوان، تهرسوا خدنا، عيب وعار. حنا راه والله الاخوان وتشوفوا يقلب طاطا، راه كاين اللي ما كيعرفها كاع، راه كاين اللي ما كيعرف طاطا، راه منقوى وحنا راه مكرفسين والله ما عندنا اللي كاينين.